بسم الله، السلام عليكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي احسن حال. اليوم جبت لكم لاصوص بيشاميل او كريمه تاع الفرماج اللي نخدموا بها الكراطات بزاف، ونخدموا بها لي صالي، نخدموا بها لي سندويشات. هاد الكريمه طلبتوها مني، هذه لاصوص بيشاميل طلبتوها مني. ان شاء الله تعجبكم، ولا جربتوها ان شاء الله تنجح لكم. نروحوا نشوفوا واش عندنا. الكريمه تاعنا لاصوص، عفوا لاصوص بيشاميل تاعنا. عندنا هنا مغرف ونص تاع الزبده، نحطهم فوق النار، خلوهم يذوبوا على نار قليله حتى اللي تذوب معنا ديك الزبده. ومن بعد نحطوا عليها زوج مغارف كبار تاع الفرينه، زوج مغارف كبار يكونوا معمرين مليح تاع الفرينه. نحطوهم ونخلوا هذيك الفرينه حتى اللي تشرب لنا كامل ديك الزبده، اللي تحمص معنا هكذا. ماشي تحمص تتحرق، لا لا، تحمص برك باش تشرب لنا هذيك الزبده. بعد ما تشرب لنا هذيك الزبده نحطوا عليها زوج كيسان تاع الحليب، ونكونوا منقصين النار. هنايا تكون على نار قليله هكذا، نبقاو هكذا نقلبوا في ديك الفرينه هكذا حتى اللي تشرب لنا كامل ديك الزبده. ومن بعد نحطوا كيسان تاع الحليب، نحطوا الكاس الاول، كان الحليب يكون بارد. هنا ما تشوفوش دار السخانه، هنا السخانه راهي من الكسرونه سخونه. فوالا نحطوا كاس الاول حتى اللي تفتح لنا كامل ديك الفرينه، باش اللي نزيدو الكاس الثاني. هنا جبت الفوي من احسن الفوي باش تنتحلك الفرينه مليح. بعد ما انتحلت الفرينه مليح على نار قليله، كنا على نار قليله، زدنا الكاس الثاني، ونبقاو هكذا نحركوا فوق النار حتى اللي تولي معنا هكذا كريمه، وعلى حسب كيما انت تحتاجيها. لو كنت محتاجتها للكراطات خليها خفيفه. لو كنت محتاجتها لي صالي ولا سندويشات ديريها ثقيله، خليها حتى تولي ثقيله. فوالا. دوك هنا بعد ما طابت، بعد ما بدات معنا كريمه، نحوها من فوق النار، نحطوا عليها شويه تاع الملح على حسب الذوق، ونحطوا عليها شويه تاع الكمون تاني. هي من الاحسن فلفل اسود، انا ما عنديش فلفل اسود، حطيت الكمون للذوق برك. فوالا. ومن بعد نحط لها 4 قطع عفوا تاع الفرماج. نحط لها هكذا 4 قطع تاع الفرماج. فوالا. ولازم نحطوا هذاك الفرماج وهي سخونه هكذا باش يذوب لنا داك الفرماج. دونك هنايا بعد ما خلطنا هذاك الفرماج كامل، شوفوا كيفاش ولات معنا كريمه. هنا انا درتها ثقيله تاع هكذا تاع لي صالي ولا سندويشات. وانتم الا كنتوا رايحين ديروا تحطوها مع الكراطه لازم تكون خفيفه، خلوها خفيفه. ولا انت خفلتي عليها ولقيتيها ثقلت، زيدي لها شويه الحليب، زيد لها شويه الحليب تولي خفيفه. فوالا. تقدروا تحتفظوا بها في الفريجيدير لمده حتى 3 ايام. وشنو غمدوها في الكيس، غمدوها في الكيس، ما لازمش يلحقها الهواء، اللي يلحقها الهواء راه تفسد. هذه راه كيما الفرماج، هذه راهي كيما الفرماج. هذه هي كريمه الفرماج اللي نحطوها في لي صالي بزاف، ونحطوها في الكراطات بزاف. فوالا. ان شاء الله تعجبكم، ولا جربتوها ان شاء الله تنجح لكم. واللي اول مره تشوف القناه دير ابوني، تفعل الجرس باش يلحقها كل جديد. بارطاجيو فيديوهاتي، ما تنساوش ديروا لايك. هذه الكريمه جبتها خصوصي الناس يطلبوها مني، ان شاء الله يشوفوا الفيديو، ان شاء الله نكون خفيفه عليكم. مع السلامه.